تروح تحوس على ذات الدين والخلق ومن بعد باش تشوف جميلة ولا ماشي جميلة، غلطه. اظفر بذات الدين تربت يداك. هذا الحديث هذا الدين تحوس عليه بعد الجمال، فهم مليح. الرسول عليه الصلاة والسلام كان لانه الاصل واذا نظرت اليها سرتك. باش تقنعك المراة هذه تعود تصبر على العوج تاعها شوية كذا، لازم تكون جميلة بالنسبة لك انت، لانه الجمال نسبي، تقدر تعجبك انت ما تعجبش واحد اخر. فالان قالوا هل نظرت اليها؟ ارجع انظر اليها. قالوا ما شفتهاش، لانه كاين بعض خوتنا مساكن قوة الايمان ما شاء الله، وش يحوس؟ طالبه علم، لازم واحدة بنت تيمية في الدار، وطالبه علم طالبه علم طالبه علم. لا، جيب واحدة مدينة متخلقه، جيبها امراة ماشي حديديه، امراة باللحم وبالانوثه تاعها والعظم، انسان عادي، انوثتها بالانوثه تاعها بالامومه تاعها.